الو البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا en bonne santé. معكم كريمة في مجيبه جديدة وفيديو جديدة اللي هي عبارة عن machine à laver، mini machine à laver كما راكم تشوفوا فيها هنايا. donc كما قلت لكم، هاد la machine à laver شريناها par Facebook، donc رايحين نفتحوها كيف كيف ونشوفوا comment qu'elle fonctionne. voilà، هم ليك كامل les références تاعها، هم ليك بعثوها لنا في هاد le packaging. voilà، كيما راكم تشوفوها وليك la somme تاعها 14200، كلش 14200، يتسمى 1,420,000. غسالة صغيرة محموله قابله للطي، يتسمى تقدروا تبليوها وتخبوها. Voilà، هذا هو لينيا DZ. Normalement هذا l'expéditeur c'est لينيا DZ، l'adresse الجمهورية les Eucalyptus، voilà، Alger. وهذا le numéro تاعهم كيما راكم تشوفوا، رايحة نخليه لكم في صندوق الوصف. Voilà، تلقاو كامل les renseignements concernant هاد le site اللي يبيعوا ولا هاد الموقع في صندوق الوصف. رايحة نخلي لكم كامل les coordonnées وكيفاش تواصلوا معاهم. كما قلت لكم، اسم المنتج الجديد اللي جابته لكم كريمة في قناتكم وعائلتكم c'est غسالة صغيرة محموله قابله للطي. هاد العفايس اللي يهنيونا كما يقولوا من بزاف حوايج. Donc هنايا كما قلت لكم، هذا le packaging اللي جات فيه. Voilà، وهي هاي اللي كيفاش راهي جاية، تجي هنايا كما يقولوا en toute sécurité، تلقاوها داخل هاد واش يقولوا له هذا محمد، polystyrène. Voilà، تلقاوها هنايا كيما يقول لك محفوظة. La boîte تاعها تجي في هكذايا، la boîte كما راكم تشوفوا، folding type washing machine. Voilà، folding type washing machine. Voilà، donc هاي لك هنايا، دوك يفتحها لكم الزوج الكريم وتشوفوها. هاي تجي هنايا معاها chargeur. Voilà، هاوليك le chargeur تاعها. يتسمى انا راني فتحتها هنايا directement معكم، ما على بالي كيفاش تخدم، ما على بالي كيفاش جاية. وهنايا le carnet تاعها اللي يجي معاها. Voilà، وهنايا تقدروا تقراو كيفاش تستعملوها et tout، طريقه الاستعمال. هنايا راه يفتح فيها هنا باش تشوفوها كيف كيف. قلت لكم هذه قابله للطي، donc ما تشد لكمش بلاصة كبيرة، تخبيوها يعني وراكم تغسلوا بها عفايس خفاف، يعني la quantité تاعها ماشي بزاف، donc ديروا فيها عفايس صغار يدوروا. هنايا هاولي كيما راكم تشوفوا في ال carnet تاعها، تنحوا لها هذاك ال bouchon من الفوقه، بلاصيو لها la prise. كيما راكم تشوفوا عندها لتحت هذاك genre machine à laver، وراهي تدور الحوايج تاعكم وتغسلهم لكم. وهنا كيما راكم تشوفوا، بعد ما تكملوا تخدموا بها رايحين تطبقوها هكذا كيما راكم تشوفوا وتعاودوا ترجعوها لبلاصتها. Donc هنايا دوك ندير لكم كيما يقول لك une petite démonstration كيفاش رايحين تخدموا بها. هنايا كيما فهمتكم ومن بعد قلت لكم تكملوا بها، ترفد quantité صغيرة، رايحين تطويوها وترجعوها لبلاصتها. هنايا هادو هما les boutons تاعها، genre une machine à laver صغيرة فيها running، charging. وهذه شوفوا منا تتشارجا sur la droite، منا marche arrêt، وهنايا راهي تدور، ديروا لها هاد ال bouton تولي تدور comme une machine à laver. هذه تقدروا même ترفدوها معاكم les campings. Voilà، تساعدكم كي تبوجيو من دياركم ولا تروحوا camping ولا تحوسوا، تقدروا تدوها معاكم، رايحة تسلككم شوية، ديركم يعني lavage خفيف وتسلك en même temps. هاي لك هنايا كما قلت لكم، هاي لك هنا هذه اللي تدور، وهدايا ال couvre تاعها، تضغطوا برك عليها رايحة تحبط. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا. Voilà، هاي اللي كيما قلت لكم منا le marche arrêt. Voilà، on منا il suffit برك تبلاصيوها و راكو تخدموا بها، تحبزوا هذا ال bouton. Donc حنايا نديرو ensemble une démonstration. وهنا راهي كبيرة quand même، ترفد لكم une quantité تاع الحوايج الغسيل، وشابه cute جاية في ال rose. Voilà، منايا ال branchement تاعها pour la charge، وراكو تشارجيو بها، تشارجيو en même temps. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا البنات، la prise تاعها هاي ليك بلاصيناها، هاوليك ال chargeur تاعها هنايا، تعمروها بالماء. تستقبل اي نوع سائل، صابون سواء liquide ولا بودر. وراكو هنايا تحطوا الماء تاعكم وديروا لها support تاعها، تعبزوا هذيك marche وراهي تدور لكم في الحوايج. دوك نشوفوا كيف كيفاش رايحة تغسل لنا الحوايج. وهذا المنتوج الرائع اللي نتقاسموا معكم اليوم ان شاء الله، خلوا لي رايكم فيه. وهنا كما راكم تشوفوا البنات رانا عمرناها بشوية، ما درت فيها شوية حوايج، يعني هذه قلت لكم تصلح les voyages beaucoup plus يكون عندكم شوية حوايج. هنا قلت لكم تستقبل اي نوع من انواع الصابون، سائل ولا liquide. هنا درنا لها le chat voilà. وهنا راهي شاعله كما راكم تشوفوا هنايا، en même temps مخلين لها la charge تاعها. donc هنايا رايحين عمرتها هنا بالماء ودرت لها liquide، رايحين نعبزوا لها voilà كما راكم تشوفوا هنايا. هنا راهي on، هاي هنا ت clignoter باللي راهي رايحة تمشي. voilà كما راكم تشوفوا هنايا البنات راهي هنا تدور وتغسل، تحبوا تغلقوها تحبوا تحلوها ماشي problème. هاي هنا راهي تدور، راكم تسمعوا هنا راهي on، donc هي تدور في les deux sens. voilà وكما قلت لكم هذه ما تتحملش des vêtements بزاف، ترفد حاجة قليله برك تاع حاجة خفوفي كما راكم تشوفوا هنايا، ودير les mouvements تاع la machine à laver كما راكم تشوفوا à l'aide تاع هذوك الروده اللي راهي لتحت وريتها لكم. وهنايا راهي تغسل كما قلت لكم. et voilà قلت لكم البنات بعد ما تكملوا تغسلوا بها تنحوا الحوايج تاعكم، سواء تشلوها لداخل mais شنو débrancher وها ترجعوها شغل باسينه باك للتشلال، ولا تشلو autrement ولا في كاش بلاصة. mais هي راهي دوكا تقعد تغسل وعينكم ميزانكم حتى تشوفوا الحوايج تاعكم تغسلوا رايحين تنحيوهم voilà وتشلوهم كيما قلت لكم. هاي ليك هنايا la machine تاعنا تقعد هي تدور à gauche à droite un bon moment، تزيد ت reposer شوية ومن بعد تعاود ت redémarrer كما راكم تشوفوا. ال on هذه تقعد دائما مفتوحة كما راكم تشوفوا. donc هذه هي la machine تاعنا pliable ولا pliante، la machine à laver pliante تاعنا شاركتها معكم. يعني انايا هذه رايحة نسحقها برك les voyages تاعي نديها معايا، و surtout beaucoup plus كي تت plia رايحة تساعدنا ما تديش بلاصة كبيرة. donc هنا انا رايحة نزيد نصبر عليهم شوية، نحيهم نشللهم وننشرهم voilà. donc كما قلت لكم شاركت معكم هاد la mini machine à laver، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد المجيبه. خلوا لي في les commentaires bien sûr، رايحة نخلي لكم كامل les coordonnées عليها في صندوق الوصف. voilà كيما راكم تشوفوا فيها هكذا هاد اليد تاعها تقدروا ترفدوها facilement. هذه هي la machine à laver تاعنا، la couleur تاعها بزاف حلوة cute، فيها d'autres couleurs voilà. وترجعوا هنا اليد تاعها كي تكملوا بها كامل رايحين ت plier وها من هذه الجهة، تضغطوا عليها باك رايحة ت plia وتولي صغيرة ما تشدلكمش كامل البلاصة voilà. كما قلت لكم فتحتها معاكم ما قريتها معاكم وخدمت بها معاكم، donc le premier essai راهو معاكم، ما على باليش ما نقدرش نحكم عليها دوكا. mais قلت لكم à part تغسل quantité صغيرة وتسحقوها beaucoup plus، نهضر نقول ونكرر في les voyages هكذا، ولا même في الدار يكونوا عندكم عفايس صغار pourquoi pas عفايس تاع les bébés صغار تاعكم تجوزوهم هنايا يتغسلوا vite fait، خير من تنوضوا كما يقولوا la machine تاعكم normal. انايا pour moi ساعدتني و رايحة كما يقولوا تخدمني prochainement ان شاء الله تكون ناجحة. هذا واش نقول لكم، ولا كما يقولوا prochainement رايحة ن partager معكم est-ce que عجبتني ولا ما عجبتنيش après plusieurs lavages ان شاء الله. كما قلت لكم اذا عجبكم المنتج خلوا لي في commentaire باش نعرف، وكاش ما يكونوا منتوجات d'autres produits رايحة ن partager هم معكم. كما راكم تشوفوا هنايا نعاود نوريكم، هنا كانت الدور وتغسل، الدور قلت لكم gauche et droite وتغسل. هنا راني خليتها براحتها تغسل un bon moment، ومن بعد رايحة نشلل الحوايج تاعي.